شينا والله. ابوي. قسم بالله ما بناكل اللون. الله اكبر. ما في من برسودان، انت قاعد فين؟ قول والله. والله العظيم. مساعدات الانسانية يا شباب. املا يمينك بقى. اخي السوق ده كبير، قفلوا في شان ديل. املا يمينك. مساعدات الانسانية الان تخش مدينة الفاشر، ولاية شمال دارفور. يا شيخ، الحارات دي كثرتي. يا سلام عليك يا بلد يا مواطن الفاشر. قوم ماشات. مواطن نيالا. الفاشر، بعد ده تعال اخذ راحتك وارقص قفا. دير والله ما يناكل اللون. الامن مستتب والولايات المتحدة ترسل لك في المساعدات الانسانية، وان شاء الله الامور تبسط باذن الله سبحانه وتعالى. هديك ده باراشوت بس. الشغل ده جاي معاين يا تو. من برسودان ترى، من محل البرهان. نور، اتكلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الآن وصلت المساعدات الإنسانية لولاية شمال دارفور الفاشر. نحن من هنا رسالتنا أخواننا المواطنين، المواطنين في طويلة، المواطنين في كورمال، في كبكابية، في جنينة، نزحوا من مدينة الفاشر، تعالوا، المدينة آمنة ومطمئنة. أخواننا تعالوا، وصل المساعدات الإنسانية برضه، وصلت المساعدات الإنسانية، وصلت ياهين زي ما تشاهدون الآن أمامكم. القافلات وصلت مدينة الفاشر، ونناشد المواطنين كلهم يجوا عايدين ويستلموا حصتك التقع عليك، تجي تستلمها في بيتك عديل، مش تستلمها في الشارع ولا أي حاجة، يجيبوها يوزعوا عليك في بيتك. رسالتنا للحركات المسلحة: انتوا انتوا الشعب السوداني، وتاني غايتو ما بتعودوا للفاشر دي نهاية.